السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راني مشيت تقديت واحد السلعة جديدة، انا غادي ندوز معكم الاثمنة ديالها، نقول لكم شحال شريت كل حاجة. Donc عندنا هاد الصفايات هادو ديال l'inox، هادو شريتهم ب2 درهم ونص. هادو فيهم ثلاثة ديال الحبات دايرين 2 درهم ونص. وشريت زدت من هاد الرشاشات هادو دايرين 2 درهم ونص تا هما. وزدت من هادو ديال الدبان، هادو دايرين درهم، درهم الوحدة. وزدت الطاسات هادو ديال الصابون، ماركة زوينة، فيهم جوج، هادو دايرين 4 دراهم بجوج. كتقسموهم على donc دايرين 4 دراهم بجوج. كنحلهم غادي نبيع تقريبا، الا بعت غير 3 دراهم الوحدة راه عندي الربح. Donc دايرين 4 دراهم بجوج، كتقسموهم على جوج، كتبيعو بالحبة، كتبيع تقريبا الا بعتيها بيعها ب5 دراهم الحبة راه غادي تمشى. الا بعتيها حتى ب5 دراهم الحبة راه غادي تمشى، راه زوينين، ماركة زوينة. وزدت من هاد الغرارف هادو تا هما ماركة زوينة، هادو دايرين كيتباعو بثلاثة، كيتباعو بحال هكايا ثلاثة ب4 دراهم ونص. Donc كيتباعو بثلاثة ب4 دراهم ونص. ها هما شوفو كيفاش دايرين. وتقديت هاد الكولا هادي ديال الشمع، هادي دايرة 45 درهم. فيها تقريبا هادي كتباع بالكيلو، كل وحدة وكيفاش. Donc هادي دايرة، تقديت هاد الكولا هادي دايرة 45 درهم، كولا ديال الشمع، كيسولوني عليها راني جبتها حتى هي. وزدت من هاد الصابونيه هادي ديال لوف، هادي كيف ما قلت لكم راه دايرة 4 دراهم الوحدة. Donc دايرة 4 دراهم الوحدة، هادو جوج دايرين 8 دراهم بجوج، كتقسموها على جوج كتبيعو ب5 دراهم الوحدة. وزدت حتى من البولات، هادو بولات عاديين، زدت منهم مشاو تسالاو ليا، هادو دايرين 3 دراهم كيف ما العادة. وزدت حتى هاد الكولا ديال ماكسي فيكس، شحال هادي تسالات ليا، شحال هادي ما جبتهاش، راه كيسولوني عليها شحال من مرة، ولكن كنت كنمشي ما كنلقاهاش عند دوك السيد. المهم زدت حتى من هاد الكولا هادي ماكسي فيكس، هادي دايرة 3 دراهم الوحدة. Donc هادي فيها 40 حبة. وزدت حتى من هاد الشامبوان هذا ديال الدراري الصغار، حتى هو راه كيتمشى مزيان، هذا داير 4 دراهم. وزدت حتى من هاد الدواء ديال السنان، هذا سوبرادون، هذا داير 4 دراهم حتى هو. Donc بقى لنا هاد الشيتات ديال السنان، هادو دايرين 2 دراهم ونص، راه ماركة زوينة حتى هما، اللهم بارك، راه كيتمشاو ليا بزاف. Donc هادي هي السلعة الاخوان، الله يجيب التيسير، شكرا بزاف.